اطلع عمر داخل، شو البرندة شبيك الدنيا شتاء. ايوه طيب بدي اجيب البسكليت. انا اجيب لك اياه. طيب. يا جماعة هذا عمر بسكليته صار له طيق شي شهر، والا يريد يصلحه اليوم. لازم. مسيك تشوف قضاب قضاب، تشوف قضاب. دحق هذا، تعال تعال شوف هذا. يا جماعة خليكم معنا لنهاية الفيديو، راح نروح نصلح البسكليت الأسطوري. طبعا هذا بسكليت الجميل. شايف؟ وأنا الكثير هذا مضبضب بحكم انه نازلين على سيريتين. اكيد. هات شوفهم اياه، شوف شلون، شوف شلون طيخ. ها هذا هو. ها امسكه. شايفين؟ شايفين؟ خالص مستوي سوي. أنا من ورا شغله، من ورا شلون وضعه من ورا؟ مظبوط. والله حتى فيش. لا والله فش. ها المسه. ايه فش. لا بابا بس هذا الاسود. نص فشة. رحنا نص فشة. روح تشوف. هاي رايحين بس لا يشوفنا علي. هروب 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 هروب. في حدا؟ هروب هروب هروب. شايف نفتح افتح. لا شوفنا علي. ايوه اطلع اطلع. يا هربنا. بسكليت الجميل لك. طبعا في تمام يلا الباس. ابو اجى كانه اجى. شيف ما شافنا. بابا ليك شو حاطط علوش معنا. مسكينة شو حاطط علوش. بابا تقدر تمشي انت؟ جد؟ يلا مشي انت معناته. بس مو تركب عليه، لان اذا تركب عليه الدولاب شو اسمه؟ يتثلم، يتقرض. يعني يصير النقب اكبر، مو يكون هيك الثقب وانت عم تمشي عليه يكبر. شو ثاني؟ شو صوته؟ والله بي اكثر من شغله بدها تصليح. روح روح اطلع هون، روح. طلعت شو؟ بس ما يطلع مسكر، اذا مسكر متابعين راح يقولون صلحوه انتم بالبيت. اذا هاي نحن نرقعه بطريقتنا الاسطوريه. نحن نسميه يا شباب لما ينضرب البسكليت نسميه رقع، يعني نرقعه هيك الرقعه. انتم شو بتسمونه ببلدكم لما تصلحوه؟ يعني انا اقول للمصلح ارقع لي الدولاب. هيك في ناس هيك. مستحيل. في ناس. مستطيل. هيك مرة صرت بس بالنزلات لا ما في. مستطيل. والله وصلنا يا جماعة. هدي كده هدي يا ابو دخوة لقينا سيارتنا بين سيارتين، يعني مستحيل البسكليت يدخل لا من هون ولا من هون. تعرف شكون نعمل؟ تعال تعال اقول لك، تعال تعال هون، صفوا اي اي هون، صفوا هون. ايوه ثواني دحق، راح انا ارجعها وارجع بيها لهون ونفوته. تمام اصبر. شوف يعني شوف يكفي. انا بقول بكفي، انت شو بتقول؟ ان شاء الله يكفي. انا بقول بكفي. ايه كفى؟ لسه في كمان ليكو. في؟ ايه كمل. ها؟ كمل. ها زبط. زبط. ها وزبط؟ ايه زبط. عندك زبط. تمام؟ ايه من عندك تمام. خلاص هاي هي. سلام بومب. يا ابو ما زبط من عندي، ما فات. معناته انا شايف بدك تسحبه شو لعندك؟ لا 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 تكشمه، راح ارفعه واسحبه انت شوي. ايوه خلاص خلاص. ها. شو وضعك؟ تمام. طلعت شو؟ واخيرا واخيرا. يا جماعة حطوا like للفيديو واشتركوا بالقناة وروحوا معانا مغامرة تصليح البايسكل. اخيرا وصلنا، هذا هو المحل، شايفينه؟ ها فوت نشوف عمر. اوهو السلام عليكم. ما شاء الله. شيء شو وضع لوز؟ هسه اظبط لك اياها تظبيطه مبرح. ها؟ هسه اصلح اظبط لك اياها تظبيط الوز. شايف شلون صار؟ اوه راح راح الزين. طبعا يا جماعة هون المنطقة جدا رائعة، أنا أحب هاي المناطق. شايفين؟ شعبية وجميلة. سأحط لك إياه بالمي، بالمي أحطه هون يصير الوضع. أو لا. هيك بابا أول شيء. هيك هذا بيفتلوا أول شيء. مشان ما ينكسر. إيه؟ مشان ما ينكسر الكسرة اللئيمة. شايفين هلا راح احطه هون بالمي يطلع اسطوري. هذا غيره. ايوه حتى بقى هذا اكبر، هذا يجي كبير للبسكليتات الكبار مثل هاي، اما هذا صغير. Hocam şimdi bunun iki tane delik var burada. والله Bunun والله yenisi 300 lira. Yama yaparsamsa da 150 lira. Yani 300 liraya sıfır Tamam. yapmak mantıklı. Evet tamam olur. طبعا هذا طلع خربان بسكليت عموري، كبيناه ها وركب له واحد جديد. بس حلو هذا اللي احسن منه. ايه جديد احلى. شايفين هذا؟ شو رايك تاخذ ذكرى؟ مفسفس تفسفس هذا. وين الصوت؟ ملتاع للنفضة. وين الصوت؟ هون بيطلع. ها؟ من هون يطلع، اي من هون تنفخه ومن هون يطلع. يا قاعد يطردهم، خربوا له المحل. شوف هذا الساعة نقصه، شو رايك نقصه ونعمله للشابة؟ هاي الهيك تسحبها بing تضرب بيها تطلع اسطورية. ليك القطة عم تشرب مي. صديقة ليو هاي، صديقة ليو الأسطورية. خليها هون. رائعة جدا. طبعا عمر قام يتعلم شلون يصلح، شايفين؟ ولو هون علي يا سلام كان كسر له المحل وهو يلعب بيه. بابا بابا. شكون؟ كان طلع هون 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 هون. اي كان وقعها كلها علوش. شايف هسه ارجع لك جديد، بس بدنا هذا حتى ينفخ شوي. اذا نفخ شوي ارجع والنمارة full option. شايفين الادوات يا جماعة؟ اللي بده يصير يصلح بسكليتات يجيب من هاي الادوات، وهاي وهاي والزمور هذا. شايفين؟ وهاي قعادة جديدة. لازم ناخذ العمر شي شغلة. اركب لك واحد مثل هذا. لا اذا انا تبع هذا احسن. ها انت صحيح عندك الجرس. اذا الثانية. ايه بده ينفخ. ايه شوف هاي الدعاسات، هاي الدعاسات طلع ضوء وانت تمشي طلع ضوء. لا إيه، مو إلها ضوء، هي تضوي، نوعها يضوي بالليل طبعا، بس بالليل. هاي الرفاريف وهاي شوني هاي؟ هاي تحرك تبع هذا الرفروف برضو وال frame. عموري زبط البسكليت. يلا ركاب شو سوق روح يابا. شلون؟ انزل انزل بسرعة شوي. يا سلام، انتبه تراها سياراته مو مثل عندنا بالمجمع. شلون السواقة بي؟ گزالمة. روح ملك فتليت لغادي تنشو. شوف الحارات الجميلة. انتبه هون السيارات تضرب فورا، ها ما يسألون عنك. بس زبط له يدك وحط له حتى هاي، كانت هاي تتحرك. لا كانت تطلع صوت. حط له هاي. لمسها اللمسة اللئيمة. شلون يا جماعة هذا المصلح مو اسطوري؟ اذا جيتم على تركيا تعالوا على هذا المصلح، حيل عجبنا. ها تقدر؟ اي والله دجاجة، روح اطلع عليها بالبسكليت طاير تاني، شو تقدر؟ هذيش الدجاجة يا جماعة بنص الشارع. ما بتخاف؟ هذا دوامت دوامت له. تمام قال اموري كيف. تعال بسرعة ووقف هون عند ايدي، وقف. اوه عديتها بشوي، عديتها بشوي شوي. لك صحيح رحت حبيته مي، شو بدي افوته على السيارة استادي؟ ما عاد نقدر نفوته على السيارة هسه. شلون؟ بدك تمسحه مسح، ساعة تخرب لي اياها كلها. اول شغله لازم هيك. شكون؟ ما فينا نلمس هاي. إيه هو ما فينا نلمسها، راح توسخها. احنا بدك تمشي بيها بمكان ترابي تا يمشي الحال يمكن. لا اقل شيء مكان ترابي، اقل شيء. اوه. اخيرا زبط البسكليت. بابا اقول لك شو اشتهيت اعمل؟ اشتهيت المس الدجاجة. شوف لي يا زبط، شوف ريقبه يا ابو، بدها شوي بس مو مشكلة، نحل الموضوع نحن. بابا بابا شو قلنا؟ بدي اروح اخذ هذيك الدجاجة. بدي شو تاخذها؟ لك لا لا، تعال بالسيارة، بالسيارة ساعة نزمر عليها. شو رايك نزمر عليها؟ شوفوا يا جماعة راح نزمر على الدجاجة. تزمير، تزمير الدجاجة يا جماعة. ها هذيني شايفينها يا دجاجة؟ يعني دعس الزلمة عاد. تسابقينا، يلا سابقينا. قدي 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 قدي. يلا سباق اولسون. روح خيو، ما الزلمة قام يضحك علينا. مين؟ شكون اسمه هذا؟ تبي جماعة الحفرة هذول. بيت كوشافالي. بيت كوشافالي لوصة بيت كوشافالي. بدنا نجربه بمجمعنا خيو، احسن شيء. ايه شيء نشوف يا جماعة. الوصل لهون يحط like ويشترك بالقناة وتابعوا اخر جديداتنا ان شاء الله. راح نحط بسكليت عموري بعد ما وصلنا على مجمعنا بالمكان المخصص للبسكليتات حصرا. شوفوا اوغلو my world سيتسي يفتح الباب لعموري. يا ربا دخل مع اصدقائه اخيرا. شايفين هذول اصدقائه كلهم، اصدقائنا هذول، اصدقائنا واصدقاء ابوري. ليك هذا ميت، هذول ميتين، معظمهم ميتين. هذا ميت، هذا مرضان، هذا مرضان. اما هذا صديق عمور المفضل. شو رايك تحطه جنب هذا الاحمر؟ جنب الاحمر الاسطوري. شوف محلاه ما شاء الله. شوفوا الاحمر هذا يا جماعه، اوبا ضخم ورائع بنفس الوقت. ايه ده حق دواليبه، دواليبه اسطوريه. طبعا الشباب اللي قاعد يتابعونا يفهمون اكثر. ولك وليه مشكور يعني. خلاص حطوها خيوها هي. يا جماعه اللي ساكنين بالمجمع ديروا بالكم تجوا لهون، ها تكشفكم الكاميرات 100%. شوف الكاميرات وين هي، تكمشكم فورا. البدة بس يجي يتصور معاه ويروح. اوكي ليش المن بيك بسكليت الن، ها بيك بسكليت. بس شوفوا من قد مو مشهور بسكليت عمر، شايفين نفسه اخوه. بعد شوفوا مية، ها نفسه، شايفين بسكليت عموري نفسه اللي حاطينه بالصورة. يلا مشي، حطه ومشي.